السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو، معكم إبراهيم الطلياني، معكم صالونات إبراهيم الطلياني. حاولوا تشوفوا الفيديو حتى النهاية باش تستافدوا من جميع المعلومات، وما تنساوش تدعموا الفيديو بالإعجاب وكذلك فعلوا الجرس باش تبقاو توصلوا بهاد الفيديوهات. فندخلوا مباشرة في الفيديو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الإخوة والأخوات، هذا الفيديو هذا حطيته بمناسبة فصل الصيف، واخا حطيته معطل شوية ولكن للضرورة أحكام. فمرحبا بكم عند صالونات إبراهيم الطلياني بسوق القريعة رقم 244، أو محل ديال صالونات إبراهيم الطلياني، فهو معروف في سوق القريعة الدار البيضاء. فاللي بغى شي حاجة ألف مرحبا. إبراهيم الطلياني دائما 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 وأبدا رهن الإشارة ديالكم في جميع الأوقات والأحوال. فاللي بغى شي حاجة يتصل بيا، أنا رهن الإشارة ديالكم. اللي بغى يتصل بيا من إيطاليا فالرقم ديالي هو 32 97 96 60 53 أو 00 39 32 97 96 60 53. هذا الرقم هذا راه فيه الواتساب، إلا لقيتي التليفون مطفي فغنكون متواجد بالمغرب، وهذا الرقم هذا راه فيه الواتساب. واللي بغى يتصل بيا في المغرب الرقم ديالي ديال المغرب هو 06 61 62 29 04 أو 00 212 6 61 62 29 04. كذلك هذا الرقم تا هو فيه الواتساب. فاللي بغى شي حاجة أنا راه الإشارة، اللي بغى شي حاجة صالون complet بالعود بالبونج بالطلامط ألف مرحبا. بالنسبة للناس ديال أوروبا فأنا كنقولها وكنعاود نقولها، فاللي ما عندوش transport فنقدر نتكلف ليه بال transport ديالو فيما كان في أوروبا، وخصوصا بإيطاليا وإسبانيا وفرنسا وكذلك ألمانيا. هذه carte visite ديالي صالونات إبراهيم الطلياني، دائما بخدمتكم في خدمتكم. كنتواجد بسوق القريعة رقم 244، فالمحل ديالي معروف بالاسم ديالي هو صالونات إبراهيم الطلياني ولد الحاج الحداوي. أنا راه الإشارة ديالكم. اللي بغى شي معلومة يتصل بيا أو يتكلم معايا في الواتساب فأنا راه الإشارة. هذا هو المحل ديالنا، مرحبا بكم في أي وقت. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو لتعم الفائدة، واللي بغى يصاوب شي صالون عندنا ألف مرحبا، يا داخل المغرب يا خارج المغرب. فالحمد لله حنا كنا مغاربة كنا مسلمين، اللي بغى شي حاجة ألف مرحبا. بالنسبة للناس ديال المغرب فنقدر نديبلاصا في أي مدينة في المغرب في حدود المعقول، اللي كانت قريبة شوية 100 120 150 حتى 200 كيلومتر ماشي مشكل نديبلاصو حتى لعندكم. فاحنا راه الإشارة ديالكم، اللي بغى شي حاجة ألف مرحبا يتصل بينا على الأرقام الهاتفية اللي قلت لكم. هذا ال drapeau ديال إيطاليا بحكم أنني كنعيش في إيطاليا وبحكم بلد الإقامة، فما نساوش ال drapeau ديال إيطاليا وكذلك بلد الحبيب ديالنا المغرب. هادو آخر الموديلات ديال الصباغة وكذلك السلك والعظم وكذلك ال vernis وال polyester. فاللي بغى شي حاجة ألف مرحبا، أنا راه الإشارة ديالكم. فانا كنصح الناس بزاف وال clients والزبناء ديالي انهم ما يبقاوش يديروا الصالونات ديال الصباغه او معروف بال pistolet، فكتوقع فيها مشاكل كثيرة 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 بزاف. فانا كنصح ديما الناس والزبناء ديالي انهم يستعملوا ال vernis احسن لهم من الصباغه. فواخا كتعطي واحد المنظر واخا كتعطي واحد الجمالية، ولكن راه ما دايماش هو الدوام لله سبحانه وتعالى، يعني كتوقع فيها مشاكل كثيرة. فانا ديما كنصح ال clients ديالي انهم يستعملوا ال vernis احسن لهم من الصباغه. فال vernis تا هو فيه لوينات زوينين بحال هادو اللي كتشوفوا قدامكم. شوفوا تبارك الله الموديلات كيفاش دايرين، هادو النقش، هادو النقش بالليد. فحتى الموديلات ديال الصباغه نقدر نديرهم في ال vernis، ولكن انا ديما كنصح الزبناء ديالي انهم يبعدوا على الصباغه. الصباغه عندها مشاكل كثيرة وكثيره بزاف، كذبش عليكم. انا راه الاشارة ديالكم في اي وقت، اللي بغى شي معلومة يتصل بيا على الارقام اللي قلت لكم قبيلة 0039. 32 97 96 60 53 او 06 61 62 29 04. او اللي بغى يتصل بيا من خارج المغرب، 00 212 6 61 62 29 04. ارقام فيهم الواتساب. كذلك اللي بغى يتكلم معايا في la page فيسبوك، فحتى هي كتب فيها صالونات ابراهيم الطلياني. اللي بغى يتكلم معايا في الانستغرام، حتى هي صالونات ابراهيم الطلياني. فالاسم ديالي فهو معروف الحمد لله، وعندنا الكلمة وعندنا السمعة ديالنا، لا اللي حشمنا مع اي واحد. وما نساوش بعض الاعداء، حتى هما راه بعض المرات كيدخلوا كتبوا لنا واحد les commentaires، كيبغيو يفشلونا، ولكن الحمد لله حنا ديما غادي لقدام، لان الحمد لله عندنا الزبناء ديالنا اللي هما وفيين لينا. ف 0.0 شي حاجة في المية فهي ما كتهمناش الحمد لله. فاي domaine عنده الاعداء ديالو، ضروري ضروري اعداء النجاح. فمرحبا بكم عند ابراهيم الطلياني، وسمحوا لي كثرت عليكم في هذا الفيديو بزاف. انا راه الاشارة ديالكم في اي وقت، اتصلوا بيا، تكلموا معايا في الواتساب، فرانا الاشارة من داخل المغرب وخارج المغرب. وتحية كذلك لجميع المغاربة اينما كانوا في جميع انحاء العالم، وبخصوص ايطاليا بحكم البلد الذي انتمي اليه او بلد الاقامة ديالي. تحية صادقة الى جميع الجالية المغربية بايطاليا وفرنسا واسبانيا والمانيا وسويسرا وجميع دول العالم، وكذلك ما نساوش الدول العربية، الإمارات وكذلك مصر. فإبراهيم الطلياني رهن الإشارة ديالكم، ومرحبا بكم في أي وقت، أنا رهن الإشارة ديالكم، ولا لنا لقاء إن شاء الله في مناسبة قادمة إن شاء الله، فيديو جديد إن شاء الله، نحط لكم شي صالون مفرش إن شاء الله تشوفوه وتستافدوا معايا، وإلى لقاء.